عصافير الحلوين، مساء الخير. وكل سنة وانت طيبين. كل سنة وماما طيبة. كل سنة وبابا طيب. كل سنة وكل العيلة في خير وسعادة. كل سنة وكل الكبار اللي بنحبهم في خير وسعادة برضو. كل سنة ومصر أمنا كلنا أم الدنيا في خير وسلام. النهاردة احنا هنحتفل معاكو بعيد ماما وبابا وكل العيلة وكل الكبار. النهاردة هنقول للأكبر مننا كل سنة وانت طيب، ربنا يخليك لنا. طبعا مش أنا بس لوحدي، هيبقى معايا أرنوب، وهيبقى معايا بقلص، وهيبقى معايا دبدوب، والعصافير أصحابي، وكمان هيبقى معايا الله. طبعا انت شفتوا الاسبوع اللي فات فتك صاحبنا الجديد، مش عارفة هو كان هنا لسه شايفاه حالا دلوقتي، يعني هيروح فين مثلا؟ اسمعوا حالا بالا هشوفه، بعد ما ادور عليه هلاقيه. بس انا بستأذنكم نص دقيقة.